قرب قرب قرب. شمعت ليك، شمعت ليها، شمعت ليا. استني ماما، استني. اي ماما، قستي السكر تاني؟ لا انا زي الفل، متقلقيش. مال صوتك؟ مفيش حاجه ماما، خلصت محاضره وفاضلي محاضرتين. ماشي، ربنا معاكي. سلام. باي باي. ايه الاخبار؟ جاهزه؟ جاهزه ايه؟ دي رابع مره تسالوني، انتوا لسه ما خلصتوش. وفيها لما تبقى الخمسه. هو بس العرض هيتاخر شويه. يا نهار اسود، ليه؟ اسود ايه بس؟ العميد قرر ان هو يحضر العرض وعنده اجتماع مهم، وده احسن عشان نلحق نجهز. لا لا، ده مش احسن خالص. لا. خير يا خالد، انت كويس؟ اه. قلت لي انك عايزني في حاجه، في ايه؟ لا. طب انا همشي عشان صحابي مستنيين. لا استني، انا بصراحه محرج ومش عارف اجمع الكلام. محرج من ايه؟ يمكن عشان كدبت عليكي. كدبت عليا ازاي يعني؟ لما قلت لك انك زي اختي الصغيره، في حين ان ده مش حقيقي، يعني انت مش كده. انا مش فاهمه اي حاجه. ليلى، انا معجب بيكي قوي، كنتش عاوزك تعرفي. ليه؟ عشان فرق السن اللي بينا، خفت انك تفهميني غلط فتبعدي. انا مش عاوزك تبعدي. على فكره الاعجاب ده لو مش متبادل انا مش هتضايق، يعني حقك. انت هتكدب تاني؟ اكدب في ايه؟ ازاي يعني مش هتتضايق لو الشعور ده مش متبادل؟ اكيد هتتضايق. بص، انا ما عنديش اي مشكله في فرق السن، بس عايزه وقت افكر. هاي طمنيني، عملتي ايه؟ لسه العرض اتاخر ساعتين للاسف، بس بصي كده كله هتاخره هيبقى ساعه تقريبا، فانا هقفل موبايلي كانه فصل شحن، وانت قولي لي انا كلمتك قبل ما اخش اخر محاضره وقلت لك اللي هو هيفصل. انا مش هكدب تاني. عشان خاطري يا ارو، عشان خاطري بجد، هي ساعه قبل ما ترجع وتعمل اكل هكون جيت. ماشي يا هند، يلا ربنا يوفقك. شكرا، ربنا يخليكي ليا. شكرا. يلا يا هند. يلا يلا انا جاهزه. يلا بينا. تمام. الو. ايه ارو، اختك تليفونها مقفول. انا قلقان عليها، صوتها النهارده الصبح ما كانش كويس. لا تكون تعبانه. لا ما تلاقيش، هي كانت بتكلمني وتليفونها فصل شحن. يعني ايه فصل شحن؟ هي مش معاها باور بانك؟ لا تكون تعبت. ما تلاقيش يا ماما، هي كويسه. انت فين؟ انا مروحه على البيت. شوفيها وكلميني تاني. باي باي. شماعة لخيبة الأمل، شماعة لسوء الحظ، شماعة للكسل، شماعة للملل. معايا شماعات، شماعة فستان مش لايق على الهانم، شماعة بدلة للبير منفوخ على الفاضي، شماعة جلاد حكمت المحكمة، شماعة قاضي. وكل ما يعدي الزمن كل ما شماعتك يتقل حملها، لحد ما تيجي لحظة وتتكسر. مفيش مرة حاولت تواجه نفسك وتكسر شماعتك قبل ما هي تكسرك؟ أنا كنت زيك، وحيدة، ضعيفة، وحزينة. أهلي اللي ما اخترتهمش ولا اخترت أذيتهم ليا، خوفي اللي دايماً مموت فرحتي. بس أنا قررت اخلي كل شمعاتي فساتين خروج ملونه. حتى بصوا، ودي بدله حبيبي اللي اكيد في يومها قبل بحب. ده سلوبات صغنون لابني اللي هربيه على انه يختار
إلا عشان بقوا حب وحنية، عشان ما يشحتهمش أبدا من بره. عمري اللي هعيشه على راحتي من هنا ورايح لحد ما أموت. مفيش حاجة هتكسرني تاني أبدا، سامعيني؟ مفيش حاجة هتكسرني تاني أبدا.